إذا بتكونوا عنا بالقرن السوداء، يعني نحن تحت القرن السوداء عم نقشع جبل الشيخ. هذا البقيع، البقيع، وهونيك ورا البقيع عم تشوفوا Anti Lebanon. نحن هون يعني ب Mount Lebanon، جبل لبنان، والبقيع هو الفاصل، ورا هو Anti Lebanon، ورا Anti Lebanon سوريا. هاي الطريق.